السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في القناة. اليوم جيت وجبت لكم فيديو تاع قضيان رمضان. يعني انا هنا قضيت النص، بديت هذه شيكولا صتها promotion مليحة للتحليات في رمضان، صتها 11,000. مانيش حافظه كامل يعني الاسعار تاع المنتوجات، بصح انا حنتفكرهم حنقوله لكم. هذا تاني كسبناه 3000 ماشي 3500. كنت شريت لهنايا الخل، يعني الحاجة اللي نسيتوها في القضية رمضان، يعني بالك تستفادوا من الفيديو تدو افكار. هنايا هاد الفرماج تاع بيربير جديد، كنت دقتو déjà بنين. هنا شي champignons تاني لقيناها promotion، شريت علبة وحده. ال maïs تاني promotion، normalement 28,000 champignons و 26,000 ال maïs. شريت هداك ال flan caramel، هادو تاني كسبناهم promotion 18,000، يعني 18,000. كنت شريت زوج و la date تاعهم بعيدة البنات حتى لجوان. وكنت شريت هاد المقارون والسباغيتي، يعني هاد الايامات قبل رمضان. السيم راهو 6000 و سباغيتي هذاك راهو 7000. كنت شريت sucre glace باش نخدم به les fonds de tarte، ويعني ونخدم به التحليات في رمضان. شريتو 13,500. كنت شريت باكيات ملح، شريتهم 5000 الواحد. وكنت شريت تاني السكر، كنت شريت 3 كيلو 9000 الكيلو. كنت شريت 3 كيلو، كان عندي يعني 2 كيلو من قبل، يعني يكفوني شهر ويفضلوا. هذا كنت شريتو تمر، هذا شريتو 25,000، عفوا 24,000. بصح وشنو marque شابه يعني وموالفه نشريه. الديول هادو تاني كان promotion صبناهم 9000. كنت شريت زوج. كنت شريت تاني كتاس راهو promotion 26,500، الايزيس تاع الماعن. وهنا المايونيز تاني كانت promotion، شريناها 25,000 باطا كبيرة. وصالحة شريتها 20,000. وشريت هاد الياغورت يعني لكل يوم للدار. تاني راهم ناقصين الياغورت بزاف، ما باليش علاش، mais la date تاعو بعيدة يعني ماشي قريبه. البنات انا قضيت من supérette خيار تاع بوشاوي. وهنا كنت شريت الزيت تاني 65,000 اليو، يعني شريت 5 لترات وكانوا عندي من قبل، يعني كانوا مازالوا لي. البنات هنا كنت صورت لكم شوية، ما قدرتش نصور، كان الغاشي بزاف، ما قدرتش نصور مليح يعني باش الناس ما يخرجوش معايا في الفيديو. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo البنات، وما تنساوش ديروا لي j'aime وتبارطاجيو la vidéo وتقولوا لي راكم في ال commentaire. وزيد نحط لكم ان شاء الله الجزء الثاني تاع مشتريات رمضان ان شاء الله. يدخل علينا بالصحة والهنا، وصحة رمضانكم، وكل عام وانتم بخير بنات. سلام.